قلنا كمامة، بس كمامة. نحكي بالانجليزي اسمها كمامة. يعني عم تدعي بكلمة الإرهاب وكلمة المسلحين وعم تضرب هالأطفال، حرام. يعني هون كلها مدنية، أطفال، نسوان، أولاد، طالعناهم وجه الصبح، العالم نايمة ببيوتها، طالعناهم مخنوقين. كلور ضرب برميل، وينك روح العالم هون، مو حرام؟ هون صور وتفرج. يعني ما في لا مقر جيش حر ولا مقر مثل ما عم بيقولوا هنن، كلن مدنية. جبهة معروفة وين يا اخوي؟ حط له اكسجين شوي. خذ نفس، خذ نفس.